يا رب بسخطك لا تعاقبني، وبغضبك لا تؤدبني، فسهامك أصابتني ويدك ضربتني، غضبك أوهن جسدي وخطيئتي نخرت عظمي، ذنوبي علت فوق رأسي وأغرقتني، وحمل خطيئتي يفوق طاقتي، أنتنت جروحي وتعفنت بسبب غفلتي، انحنى جسدي وانكسر ظهري وأبكي حزنا طوال يومي، الحمى تحرق خصري والألم يوهن جسمي، ضعفت والعجز أذلني ومن شدة ألمي على أنيني. يا رب أنت العالم بلهفة قلبي ولا يخفى عليك نواحي، من الألم يخفق قلبي وزال النور من عيني، في مصيبتي أصحابي نبذوني وأقاربي تخلوا عني، الذين يسعون لهلاكي نصبوا فخاخهم لقتلي، ومن يدبر لأزيتي لا يكفون عن التآمر للتخلص مني، وأنا أتغافل كأصم لا تسمع أذني وكأبكم لا ينطق فمي، صمت أذني عن كلامهم وخرس عن جدالهم لساني، يا رب عليك توكلت وأرجو أن تستجيب لي، يا رب لا تشمد بي أعدائي ولا تجعلهم يفرحوا بمصيبتي، فأنا على وشك الانهيار والألم لا يفارقني، ربي أعترف لك بذنبي وأنا نادم على خطيئتي، يا رب خصومي كثيرون قتلى وقاسيين وبغير حجة يكرهوني، يجازوني شرا عن إحساني ولأني أتبع سبيل البر يعادوني، يا رب كن بجانبي ولا تتخلى عني، عجل بنجدتي يا رب وخلصني.